السلام عليكم. في نظرية قرأت عنها، النظرية دي اسمها نظرية الفراشة. النظرية دي ممكن نقول عليها إنها نظرية فيزيائية بحت. بتتكلم على إن الفراشة في مكان ما لما بتيجي تطير في الجو بجناحاتها بتطلع زي ترددات معينة أو موجات معينة بتكسر الموجات الهوائية اللي بتحصل دي، ففي مكان ما ممكن تكون سبب في إعصار في دولة تانية أو في مكان تاني بعيد عنها. دي نفس النظرية اللي موجود بيها وجودنا في الحياة أو هي سبب وجودنا في الحياة. ممكن الدور بتاعنا يكون دور بسيط جدا ولكن ما ينفعش نستقل بيه. لأن حتى لو هو دلوقتي شايفه إن هو مش مفيد بس ممكن يكون فعال فيما بعد قدام. فكرة الاستسلام وتقول أنا ماليش دعوة، أنا مالي، هو أنا اللي هغير المجتمع، هو أنا سبب في تغيير كذا، هو أنا اللي هصلح الكون لوحدي، فده في حد ذاته اسمه مشاركة. ولكن المشاركة اللي انت عملتها مشاركة سلبية، انت استسلمت الأمر واقع بشكل ما عليك أو فرض عليك. الشكل ده وصلك في الآخر ان انت تستسلم لحاجة معينة. فدورك هنا برضو كان فعال ولكن الفاعلية بتاعته كانت سلبية، فخليت الحاجة الوحشة تزيد. فمثال، انا شفت حد بيرمي مثلا قمامه في مكان معين، فانا مالي، هو انا اللي همسح بس، هو انا اللي هعمل بس، كفايه ان انا بعمل اللي عليا وما برميش في المكان ده. ده اسمه استسلام. الاستسلام ده وصل ايه؟ ان في واحد شاف القمامه في الشارع في المكان ده ففهم ان ده المكان المخصص لده، فبقى بيرمي، فبقى اسلوب حياه في الحته دي. طب مين السبب في ده؟ كان انا وغيري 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 لما قلت انا مالي. فاوعى تستقل بالدور بتاعك، لان انت ممكن حتى الكلمه اللي انت بتقولها ممكن تكون سبب في ان انت تغير حد او تبوظ مود حد. فصحيت الصبح شفت حد ما كلمته بشكل سلبي، الراجل ده اتقفل او زعل او غضب فراح شغله، اتعصب على المدير او اتعصب على عميل ما عجبوش الوضع المدير بتاعه، فكانت سبب في رفضه. ليه؟ لان المود بتاعه اتقفل بسبب كلمه حصلت مننا وممكن نكون مش اخدين بالنا. فحتى الكلمه بتاعتك ممكن تفرق. فخلي بالكم من تصرفاتكم واوعى تستقل بدورك، علشان دورك فعلا مفيد لو انت مش شايف ده دلوقتي، ولكن قدام ممكن يكون زي الفراشة بالظبط. فخليك ايجابي بقى وشير الفيديو ده. سلام.